classification, on va dire comme le mode de gelé classé, qui va m'amener à la hauteur de cheville ou l'élongation. Quand tiens, toi, nous, maintenant, on est devant le fait accompli, on va un conseil. لازم يعرف كيفاش يتعامل معاه. راه أهم حاجة تكون واحد يفهم معناها السونس اللي يقول أنا ربي كلمني معناها ربي يفهم معناها ربي ينجم يخرجني من الحال يكبر لي باش يقول كيما نقول لك مرض خايف وسعيد مش نمرض قبل تعرف راه المورال راه عنده قيمة كبيرة بالنسبة للبشر. Thank you.